الحريره التلمسانيه من ايادي ساره Astuces. Donc درت لكم الحريره التلمسانيه، ما تنساوش abonner و j'aime و commentaire و partager la vidéo. هنا نقلو ال poulet مع زوج حبيبات متوسطين تاع البصل، قليهم bien. الحريره تبغي القليان. زيدي ربع حبيبات تاع زروديه، ربع حبيبات طوماطيش تكوني قطعتيهم عشوائيا، وعاودي قليهم bien comme il faut، وديري ربطه كاملة تاع قزبر. الحريره تبغي القزبر اللي تكون معسلجه كيما نقولوا حنا. زيدي les épices وحبه بطاطا كبيرة صغيرة. Les épices عندك في راس الحانوت وتوابل الحريره، وزيدي لها الملح. قليهم bien حتى يولوا كيما هكا في ذي القوام، ومرقي بالماء يكون سخون، parce que انا دايرين كلشي سخون سخون باه ما تروحش البنه. التمراق لازم تغطي كامل الخضرة تاعك والقزبر تاعك، و bien sûr مع ماجيكو دائما نديرو الحريره باه تكون البنه incroyable، البنه والريحه ما شاء الله. هنا ديري مكعب مرق الدجاج، bien sûr هنا المكعب مرق الدجاج راح يكون مالح. هنا تكوني درتي حسابك في الملح، mais ماهوش pas vraiment بلي اللي مالح مالح بزاف. عاودي قليهم كي يغليو ودي عليهم la cocotte، نحي الدبشه تاع القزبر وديري ورحيهم بال mixeur، وديري الخلطة العصرية تاعي تاع القزبر والسمن والنعناع والثوم. كاش انا عندي لكم هذه الخلطة اللي تخلي لك من سابع جار يشم الريحة تاع الحريره تاعك. والخلطه الرئيسية تاع الحريره التلمسانيه انك ديري ثلاثة les louches تاع la sauce، وزيدي ثلاثة les louches تاع الماء، وزيدي ثلاثة مغارف تاع فرينه، ومغرفه tomate concentrée، والفلفل العكري، وزيدي القزبر ورحيهم مليح في ال hachoir، وديري حتى كي تبدا تعقد، ديري الخلطة حتى كي تبدا تعقد لك الحريره، ثماك حبسي الخليط. وانا هي consommات لي كامل هذاك المزيج، وتحصلنا على احسن حريره تلمسانيه يشموها من سابع جار. وبصحتكم، وكي ديروا الوصفة partagوها معايا.